Salam alaikum, j'espère que vous allez bien, ça haftorkum, ça va alhamdoulilah très bien. Alors Lyon, je suis venue encore une fois pour une nouvelle vidéo IGTV. Encore une fois une recette, où un plat que j'aime beaucoup, que نحب ناكلو surtout في السحور et tout, c'est الصفات المسامية اللي ما عبالوش كي وقيلا يقولوا لهم مسفوف. Alors الصفات المسامية c'est طعم mais sucré, يديروا له زبيب, الجوز, اللوز, العسل, sucre glace etc. Donc اليوم je vais cuisiner le plat. C'est parti. قبل ما نبدا لا روسيت ديالي حبيت نقول لكم بلي اكسترا بن حمادي عندهم بليزيور سورت تاع كوسكوس. دونك هذا كوسكوس مويان, عندهم كوسكوس مويان وعندهم اوسي كوسكوس تاع بلي كومبلي. دونك سي دو كوسكوس كومبلي اللي ما يحبش كوسكوس نورمال. مي انا باش نطيب صفه خاصني دو كوسكوس فان. اليوم حنطيب قيس 500 غرام تاع كسكس رقيق, دونك ان دومي باكي, ونزيد شويه زيت قيس 2 كويير هكداك تاع زيت اي جو ميلونج بيان. ensuite نزيد شويه ما, دونك ندير شويه ما اي جو ميلونج توجور. كيما راكم تشوفوا مانيش غير نحرك برك بيديا, راني اوسي نحل باسكو ان فيت يا دي كي شغل دي بول كي سو فورم يتعجنوا, دونك لازم نحلهم. ومن بعد كي نكمل نديرو في الكسكسي ديالي اي نديرو فوق النار فوق الماء يغلي. اي كي تبداو تشوفوا لا فابور تخرج منه حسبوا 10 à 15 minutes هكذاك, دونك 10 دقائق ولا 4 ساعه هكذاك اي خليوه يتفور بور لا بروميير فوا. كي تفور بيان نحيه من النار اي نديرو في القصعه تاعي ولا الصحفه دونك نديرو في الصحفه ولا القصعه تاعي اي جو ميلونج تو دابور افيك اون كويير ان بوا باسكو يكون سخون يغلي. et ومن بعد جو ميلونج افيك لي مان. وانا نرشوه بالماء, دونك نحب نرشوه بالماء. مي كاين في الجي باغ اكزومبل كاين يرشوه بالماء وما زهر, مي كل واحد حر كيفاش يديرو. انا نرشوه بالماء برك اي انsuite نديرو اون دوزيام فوا يتفور اي مانتونون نديرو 20 مينوت, دونك 20 دقيقه يتفور. ومن بعد نعاود نحيه من النار ونعاود ندير له لا ميم شوز, نرشو بالماء اي نفورو اون تروازيام فوا, دونك نفوروه 3 فوا اي ابري هادي سي لا ديرنيير ايتاب. كملت كلش كي فورت الطعام تاعي 3 فوا نحيته من النار اي توجور لا ميم شوز. جو في ميلونجي اي زدت انا شويه زبده شويه ملح, دونك اون بانسي سال هكداك, ماشي اون بانسي بليزيور بانسي. نخلط توجور, نزيد الماء كوم دابيتود. دونك جي راجوتي دو لو تياد, ما درتش انا ما بارد ولا ما سخون, درت ما دافي نورمال. الان حنزيد كميه تاع سكر غلاس, دونك انا اختاريت سكر غلاس, ما درتش بزاف بيان سور باش ما يجينيش بزاف حلو, مي درت كوميم باش ما يجينيش طعم سالي. واللي ما عندوش سكر غلاس يدير دو سكر نورمال باسكو طعم سخون دونك حيدوب. alors maintenant je mélange toujours, نحل هذوك لي بتيت بول et je passe au dressage. donc كل واحد كيفاش يحب il dresse, il présente الصفه ديالو. انا j'ai décidé de faire un cône, donc voilà. et نقول لكم aussi بلي هنا في الجي يقولوا له صفه يعطوا لها مسفوف اي يديروا لها الجلبان, مي انا حندير لها زبيب كيما تاع التلمسان. يديروا لها اللوز, الجوز, القرفه, الزبيب, العسل بيان سور. دونك فوالا كل واحد كيفاش يدير الصفه ديالو. اي كي تاكلوها vous pouvez boire معاها كاس تاع الحليب ولا تاع اللبن, كل واحد كيفاش يلم اكومباني الصفه ديالو. 1 hour later. هاي ليك الصفه ديالي سانسامون جو سوي بيان دو موني فرحانه واش طيبت. دونك الصفه ديالي جات تهبل. j'ai hâte de goûter ça, elle a l'air trop bonne. et pour la première fois, pour une première fois نطيب طعام et نفتلو et tout, je suis vraiment fière et je trouve que راني سلكتها والله.